سلام دعنا هبلي كم يتعنيحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز يوم حاصرت زيناتات حيزنا قريبنا لنا مسانا صنحو رابعي زبن بل 41 سرع قبائي بيت مخري وردا سامرة تساليدو أفتحونا تحزا قبرت السنة تكالات أتقاقما محدرة مريت معدنن كنتات أتتان نقص علي بسفحو كسرح اللهم زتوهلو عبيت مدبات اتم محدار قريبهم تزاتي لوميو بتوسخون أتقابرا دقاف نسدراس وقت أفتاطما مدحن تعنان مفرياينت حرشان قبو دقافن كتتلن كقبر اللهم نابز حشا برك فتاطما خشاقاقرو اتي قبائيتنيا أتحساسيبو أبالات بيت مخرو وسيخم أب قداي بيت فردزلو نتصور نتزيبلو مقوتات وسانة بقلطوف كأرمن حاتيتم أموداتا اتبيت مخري شموت سلسته أمرارحا منقستي بمصداق تزازيمو كبل قدايات كوميونيكيشن زوادو بمبراق تقراي نحبري تاركب وردا سامرة تقيسو صيبلنا له ما أخلاي بيت فردي زبا مبراق نحانت تبداليت قوالان ستيتي عميسو نموز دارقة منسي سر شدشت عمد صنع ما أسرت نخقصع تفريدو اتما أخلاي بيت فردي تخصاصي من إسي بريو هايلو استبهاله نباري وردا قانتا أفشوم تابعا كوخب صباح بعلة عسر تتقمتي كلتشحن عسر شوعتن عامة مرت مشت ساعات حدث المات قلب غيرو ننست سامراويت باراخي استبهالت نباري تابعا كوخب صباح عمي صوايو اتا استدفرت نستي بيتخونتات قويها بعلا هيوتا كتحلف كي إلا إياز بلا اتبيت فردي قبننيا بعامة اتان استن هيوتا بعلا نختحلف مقنيات كم زخونا تخصيصو قدايو بحق غرقه صانيحيو بمسرت زي 26 طري كلتشحن عسر شمونتن عامة مرت تسيمو أبزو على مقابا آيا تخصاصي نتقبن كم زفتسمو بمرققاتو بعسر 6 عامة صنع ما أسرت نخقصع كم استفردو مفلا تخايل اللو كم تصاب دمت ويانا تقراي سدرا بيت نفسي هير بيتودد تسفى مريم كحساي نتسكار زحاسبو 400 شحبر أب معقوبي 7 كاري أبزخفت أقم نزركبو نقلة ميتي تمزابلت وقنات بحاجز أبركيتم حاجز تجبر اللهم تمزابلتي بوجنم زي تجبر سنة تجبر بمسكن زلوهم تجمعات بزلاق الناس فتح نعم ربتهم أنتم لسوسل زخنة زملكتهم أكلات تمزابلتي نعم ربتهم أم مبلس كسرحي قبائلهم تسكر ولادي أم بيتودد تسفى مريم كحساي استحسب 400 شحبر أبزخت أجم نزركبو قلة 100 وجنات ننحد حدهم كل شحبر بحاجز كم استوهابن كالو استفلا لي دقسات زقبرو أكلات نزتت أجم وجنات كحجزون تصويعهم أفتسن سرعة حاجز ترخبو مرحت هايمانة بوجنهم نتستفت سنة تكبر بمنعد كالو تأكلات كسعبوه ملختهم عم حلالفهم كم تصاب شويت ملالب كتما وقرو ماراي نزغصلو 10 عامتات زغلغل مواقراوي بلان كم استدالولا تحبيرو ات مواقراوي بلان زملكتهم اكالات نباري حزب اتا ختما ريتون حسابن هيوملو اموداتا برك خمز بصحن اب قربا اوان تغباراو كم زخون زحبرو اكايد سراح بيت مازغاجا اتا ختما قشبرات ولده ات استدالو بلان مسارتاوي حتوتات مسارته لمعات اتا ختما زملسن نمسحب انفستمنتون موچو بايتا زفطرن كم زخونه غليصوم افتا ختما زنبره مسارتاوي بلان 250 هكتار مريس شفنت راح كم زنبره زغلصو مهندس كتما وقرو ماراي ايتا هايلاي ارغاوي اتحز تدالي زلو مواقراو بلان 10 عامت مخانون حتى لمعات انفستمنت نبرتين مملاس بزطعم استدالون حن 130 هكتار مريس شفنا كم زخونن حبيروم بتوسخي اتا ختما بخنتيبا كتمرح زخل اودادبا زحازه كم زخونون قليصوم አለው እቲ ተዳልዩ ዘሎ ፕላን ዘሎ ወራ መሬት ተርፍን ሕቶ ምልማዕ እታ ከተማ ዝምልስን ከም ዝኾነን ኣብ ዝሓፀረ እዋን ተግባራዊ ክኸውን ይግባእ ክብሉ ድማ ተሳተፍቲ መድረኽ ገሊጾም እዮም منشرو محصن بورحاو ጽግያት ብምጥቃም ዝቀለለ دي مفلاط زخل منقد مركبهم مرتي
ገሊጾም ግብረ ሰናይ መንሽሮ ማህፀን እትሕማን ምን ምርማር ሓድሽን ዝተማሓየሸን መንገድታት ምድላይ ዘተባብዕ ምዃኑን ገሊጾም ኣለው እቲ መጽናዕቲ ገና መጀመርታ ደረጃኡ እኳ እንተሃለወ ከምዚኦም ዝኣመሰሉ ሓድሽቲ ምርመራታት ተበጻሕነት ምርመራታት ከመሓየሹ ከም ዝኽእሉ ክኢላታት ይገልጹ حصرت زينات ساعة زازمنا لوام قبر كيدان دمو امساكم صنيحه زينات تلفزيون تلفزيون كقصل يوم سنه